Azul السلام عليكم. Voilà, donc هنا رانا في الصالون الجهوي les agrumes تاع الحمضيات، وضيف الشرف هي ولاية غرداية، ولاية المنيعة. Voilà, donc رانا في ال palais des expositions، بصح رانا في la chambre d'agriculture، في الغرفة الفلاحية. Alors معرض صغير برك باش وهنا يورينا التثمين الموجود للمستقبل الموعود. La double fille. La Valencienne. هذا c'est du pamplemousse. Pamplemousse, لا pamplemousse هو اسمه Quelle cidre. variété؟ Cidre. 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 Merci. شكون اللي طول طول انا هي السلوم انا زعما ضغطها ماشي الضرب. Thompson Light, c'est-à-dire elle n'est pas sucrée, c'est ça? Hein? La Thompson Light, ça veut dire elle n'est pas sucrée. La Tizzy Light, ça fait 20 ans que je n'ai pas vraiment sucré. C'était Thompson. Ouais. هذه حلوه ولا هذه فاتت la période تاعها، هذه فاتت la période تاعها، وهذه راهي la période تاعها مازال ما لحقتش. اخويا الله يكثر الخير في بلادنا. هذه هذه mandarine، هذه mandarine. هذه tomatère, c'est quoi؟ Non, tomatère هذه هذه. D'accord. وهذيك وهذه موندارين، هذه افورال. D'accord. C'est quoi sa spécificité هذه؟ C'est clémentine هذه وهذه mandarine. هذه clémentine sans pépins وهذه mandarine فيها quelques pépins. OK. Voilà, là, on voit les ولازم ما تمشي ماشي سهلة. هنا باه نديروها صح، هي حاجة مليحة. بصح في ال marché. مليحة. في ال marché. انا واحدة من الناس ما نشريهاش. ها؟ انا واحدة من الناس ما نشريهاش. بصح كي تشوفيها. ها؟ علاش ما دقتيهاش؟ ماشي Non، انا كي نشوفها هكا تجيني. خليني نقول لك كلمة. خليني نقول لك كلمة. كي قريبيناها جات par accident. جات نص حمراء ونص خضراء. هذاك بن عمو. بصح تتطور باش تولي هكذا. حابة ديروا ديبلوم نطوروها ان شاء الله. دوكا بالكم باللي راه عندنا les qualités تاع les agrumes. ندخلوا نوريكم qualité جديدة دخلت. نروح بزاف في l'Algérie، جابوها من البرتغال ومن اسبانيا. مش حد سيبر هما كاع ما حوسوش عليها. كان variété؟ Variété. هذا كليمونتين. لا قولوا لي هذه كيف تجي؟ La forme تاعها. هلا كاين؟ كاين. لا كاين فالونسيا. هذيك الحمراء. فالونسيا. Madame كي تحكي les agrumes من مثل كاع كامل les détails تاع les agrumes هكذا. هذه توجد le 15 avril. D'accord. Avril le 15 افريل. شحال يبقى الماي؟ شحال يبقى الماي؟ يبقى 15 jours هكذا صح. وهذا اللي يقلع في 15 يوم. وفي عندنا une année complète تاع التشينا هذاك. عندنا من اكتوبر حتى juin. على عيطوا لها tardif parce que dernier ويسموها الاصل تاعها فالونسيا، هي اسبانيوليه. De Valence par rapport à la ville de. مش راني نقول لك صافي، انا نهضر معك par dixième باش تفهميني، ما نعقدلكش المعلومة، نعطيها لك direct، ما ندورلكش هكذا ونجي هكذا. وكي نولوا نشوفوا اسبانيول هكذا جابوا بزاف les variétés وما عاشوا في فرنسا، عاشوا في وهران. صح. نعطيك حاجة صغيرة باه تعرف عندنا شوية، باه نعطيك معلومة. كي تروح لوهران حاشاكم البليغة يقولوا لها تشانكلا هكذا، ال sachet يعيطوا لها بورصة. ها les mélanges تاع الحوت يعيطوا له البايله، هم مازال في عيون الترك يديروها. هنايا زيدي تروحي قالمه، واش عاشوا في قالمه؟ شكون اللي عاشوا عندنا؟ Les Romains. كي جا الطلياني الرئيس تاع الجزائر مع هذيك وزارة الحكومة بكى ونقول لكم شحال دات في العام البروتوغراف دات 80 qualités، 80 qualités اللي دات سبحان دوكا قعدوا يلقاو على volcan ماريانا دات 80 خدونا خداون اللي داوه من بلادنا، داو 65% في la vigne. C'est attention بالك كنت غلطوا تقول داو سرقوا. هنا les qualités كي نحسبوا شوف نعطيكم les variétés تاع les agrumes. تبدا كليمونتين 5 انواع، octobre novembre janvier. كاين مازالت كليمونتين صح ولا لا؟ عندنا 3 mois clémentine صح. ودوكا واش تجي؟ تجي tension صح. كي تخلص ال tension واش تجي؟ ها؟ طامسون هي وش يطول مدام. La bobine هي طامسون. تجي double fil. نبداو نقلعوا في ال double fil le 14 مارس. حنا عندنا طابلو دايرينو في البيرو وقتها نقلعوا les agrumes، كل وحده وعندها الوقت تاعها. ومن بعد واش جينا؟ جينا لاملين. ومن بعد واش جينا؟ جينا portugaise. ومن بعد واش جينا؟ جينا العربية، ها كاينه، ها تشوفوا كاين portugaise، ايه كي تشوفوا كاينه. ومن بعد واش تجي؟ مازال مازال هذاك خويا. ومن بعد واش تجي؟ sanguine. ومن بعد واش تجي؟ باه تجي فالونسيا هي tardive dernier، انا نقول له tardive صافي dernier. ومن بعد كي C'est des agrumes toujours. Là, orange chocolat. شوف هذا citron، شوف انا عندك. السلام عليكم. Voilà, donc on a fait le tour. Ok, merci, à la prochaine fois, au revoir. Voilà, on a terminé le tour. C'est bon.